النهارده يا ولاد هنشوف مع بعض يا سنة أولى الوحدة الرابعة في المنهج. عنوانها لو كلوب ديزاتليت. لو كلوب ديزاتليت منتدى الأبطال. لو كلوب ديزاتليت. هنتكلم فيها عن حاجات بسيطة ما هياش ديفيسيل ولا صعب ولا حاجة، زي لي بارتي دي كور. لي بارتي أجزاء دي كور الجسم. هنعرف أجزاء الجسم وأساميهم ومعانيهم، نعرف كلمة مذكرة مؤنثة، وهناخد حاجة ونتكلم عليها بعد كده، زي لا مان. حاول تقول معايا لا مان اليد، لوني الأنف، لوني، لا جامب، لا جامب الساق، لا جامب. عندك لا بوش، لا بوش الفم. لو بيي القدم، قولها لو بيي القدم. لا لانج اللسان اسمه لانج، لا لانج، وكنا خدناها بمعنى لغة، فما تنساش لانج لها معنيين، لغة أو لسان. لي دوا الأصابع، لي دوا الأصابع. لي دون الأسنان، دون لي دون الأسنان. لي بول الكتف اسمه لي بول الكتف. أيضا لو بغا الذراع، لو بغا. لي زوغي الأذنين، لوغي لي زوغي. أوكي خلاص. لو فونتر البطن، لو فونتر. لوي، قولها كده معايا، لوي العين. بص يا جماعه، ليزيو، ليزيو، ليزيو العينين. ودايما هي طبعا كلمه مختلفه في مفردها عن جمعها، ودايما تبقى كلمه جمع واخرها اكس تبقى جمع مذكر، هيفرق معانا بعد شويه. ليزيو خلاص. لي شيفو الشعر، لي شيفو الشعر. عندك جينو الركبه. اصحى في الاكسبريسيون، المصطلحات اللي عندنا دي. فيرب افواغ احنا عارفين هو يمتلك، عنده، معه. عنده بقى ايه؟ افواغ لي شيفو الشعر، لي شيفو، لي شيفو، عنده شعره. عندك حاجتين للشعر نتكلم عنهم، لونه وشكله. لي شيفو، لي شيفو. ويضحك علينا طبعا، يقول لك مثلا مامان والدتي، او مامير برضو معناها والدتي. لي شيفو عندها شعرها، بوان نقط. ويديك الوان بقى، نوار مفرد مؤنث، نوار جمع مذكر خلا اس، نوار جمع مؤنث. اقول له حاسب، انا مش بوصف لامير الام، انا بوصف لي شيفو الشعر، وهو جمع مذكر، هنختار نوار جمع مذكر. ايضا من الوان الشعر بلون ابيض، واضح ان احنا اخترنا بلون اللي هو جمع مذكر. بلون اخرها دي واس، اشقر. وهنا قدامك صورة الرجل او الشخص البلون الاشقر. الاشقر ده بهذا الشكل، بلون، بلون شكله بلون اشقر. شاتان، كتير سألوا ايه الشاتان دي يا مسيو؟ يقول لك شكل الولد او البنت دي شكله شعره شاتان، كستنائي، والصورة بتوضح تماما. ولذلك احنا في كلمتين عاملين بروبليم مع الطلبة، كلمة اللي هو الولد البلون الاشقر والولد الغو الاصهب. المح كويس والمح، الصور مفيدة جدا. ده ولد ماله ده؟ بلون اشقر. طب وده كمان ده مين؟ دوت غو اصهب. انا مش هقعد اوصف لك الصوره، بتوضح لك تماما الفرق بينهم عشان تعرف الغو والايه والبلون. وما تنساش ان غو اخرها اكس، التأنيث منها غوس. يعني لما اقول ايه بقى؟ مون فغير اخويا، ايه بيكون خلاص غو شكله اصهب. طب ما سور اختي، ايه بتكون؟ نكتب ايه يا ابني قدامك؟ غوس. تمام كده؟ تخلي بالك من الصفه دي. طيب دي الوان الشعر. تعالى بقى في اشكال الشعر. لي شيفو الشعر ماله ايه مثلا؟ صون بيكون كور قصير،
لون طويل، وده هنا لاحظ ان برضه لون مذكر جمع مذكر، وكور جمع مذكر. فغيزي مجعد. ها، وتلاقي واحد مثلا ايه مون فغيغ ايه يكون شوف اصلع. ها، نقول مون انكل عمي ايه شوف بيكون اصلع. ده الحديث عن الاكسبريسيون، مصطلحات مين يا ابني؟ لي شيفو الشعر. خش معايا بقى على مصطلحات اخرى هي ليزيو، تستخدم مع العينين. برضو الوان. ها، زي ايه بقى؟ مارون بني، برضو هتبقى طبعا احنا عارفين الصفه مارون مالها لا تجمع ولا تؤنث. احنا متفقين ان ليزيو اخرها اكس وجمع، فهي جمع مذكر. طيب مثلا يقول لك ايه بقى؟ ما سور اختي ليزيو عندها العينين، ويديني بوان نقط. تمام كده؟ ويقول لي اختار بلو اخرها او مؤنث، بلو اخرها اس جمع مذكر، بلو اخرها او اس جمع مؤنث. اقول له حاسب، انا ماليش علاقه بما سور، انا عندي ليزيو جمع مذكر، نختار بلو اخرها اس. وعندنا من الالوان فير اخضر، وعندنا نوار اسود. avoir le visage، عنده وش وجهه، عنده وجهه ماله بقى؟ كاري مربع كاري، خلاص كده. وعنده وشه مثلا يكون غون يعني مدور غون. وعندك شكل وشه اوفال بيضاوي اوفال. وعندك مجري يعني نحيف، وشه صغير كده ماجغ. في اكسبريسيون سامبل بسيط، être en retard بيكون متأخر. بعد être en retard مثال il est هو بيكون en retard متأخر. je suis أنا بكون en retard. لكن في فيرب اسمه arriver tard وصل متأخر. j'arrive tard وصلت متأخر. ركز بقى في الموضوع اللي جاي دوت. les fonctions des parties du corps. تاني يا مسيو، les fonctions بيسموها في الانجليزي fonction، لا وظائف اجزاء الجسم. دي فيرباتها كتير وركز فيها. فيرب ايكوتي يسمع، مثلا جيكوت انا بسمع. يقول لك اختار حرف الجر نقط لزغي الاذن، تختار avec les oreilles بالاذن. je vois انا ارى avec l'œil العين، les yeux العينين. تمام؟ je sens بيشم avec le nez بالانف. جري مواقف. تمام؟ un ami te demande زميلك سألك tu manges انت بتاكل avec quoi بماذا؟ خلاص كده؟ يبقى خلال لي مواقف مش قواعد. طبعا يديك مجموعة اختيارات، اختار avec la bouche بالفم. تمام؟ ركز بقى، كلهم الوظائف خدوا avec. تمام؟ لكن لما اجي اقول بقى je marche انا امشي، ما اقولش بالقدم، اقول على الاقدام. بص حرف الجر سيور هيديك نقط. ها؟ je marche نقط لبيي الاقدام. نختار avec ولا سيور على؟ هنختار سيور لبيي الاقدام. تعال بقى ركز معايا شويه. لا دولور الالم. ايه يا مسيو اللي قلته ده؟ لا دولور. الكلمه دي انا شفت حاجه شبهها. ايوه، لا كولور اللون. ده الفرق بينهم حرف. اهتم وانت بتحفظ الكلمه تبص لها وتكتشف وتفتكر النطق مهم. انا حافظ لا كولور اللون كانت مفرد مؤنث، لا دولور مفرد مؤنث. تمام؟ انت هتعبر تي اكسبريم، هتعبر عن لا دولور الالم. تي دي هتقولي لفظ كلنا عارفينه في كل اللغات، كلمه اي. ثم اجزاء جسم الانسان، اي ما جامب ساقي. يبقى ده تعبير عن الدولور الالم. اصحى للتعبير اللي جاي دوت. افوار مال عنده الم فيه، ثم اجزاء جسم الانسان. لو جزء من جسم الانسان مؤنث نقول الا. طب لو مذكر او.
طب لو بدأ بفويل متحرك الابوستروف. طب لو اجزاء جسم الانسان حاجه جامعه نختار او. ندي مثال. جي مال، عندي الم او فونتر في البطن، كلمه مذكر، او فونتر. او ني في الانف. طب حاجه مفرد متحرك، الوي في العين، الوي. طب جمع، اوزيو في العينين، اوزيو. تمام. الا ما، قول يا ابني، ها، الا ما في اليد، او بغا في الذراع، او بغا. تمام كده. ها، الا جومب في الساق. تمام. تعال بقى معايا نشوف لا فامي، العائله. l'arbre généalogique، شجرة العيلة. شجرة العيلة اسمها l'arbre généalogique، شجرة العيلة. ركز معايا عشان خاطر نتكلم عليهم بإيضاح شوية. أنا عندي لي ممبر أفراد دو لا فامي، العيلة كتير، وعندي العيلة وعندي. ركز شوية. نبدأ بكلمة لو بير الأب، لا مير الأم، لو فيس الابن، لو فيس، لا في البنت اسمها لا في. طب كلمة طفل ركز في دي شوية بقى. ان انفون طفل، ان انفون طفل. طب المؤنث منها المح كده، اون انفون طفلة، يعني مش بتتأنس. تركز في كلمة طفل كويس، إن انفون تنفع ولد أو بنت. ان انفون، اون انفون، طفل، طفلة. خلاص كده؟ طيب لو ولد ما عندوش اخوات، ده بيسموه ايه دوت؟ ان فيس اونيك، وحيد. يجي لي موقف، tu n'as pas de frère، ما عندكش اخوات. tu dis هتقول ايه؟ هقول je suis، هختار موقف، je suis unique، انا وحيد. خلاص؟ يبقى تخلي بالك من دي. افراد الاسره كتير خالص. عندك لونكل العم او الخال، لا طونت العمه او الخاله، لا جران مير. المح كلمه جران مير، انا بقولها كده، لا جران مير كلمه مالها؟ ها، بالرغم انها مؤنثه بس جران عندك ما فيهاش في كلمات من القرن ال16 مش بتتأنس، زي كلمه لا جران مير الجده، لا جران مير. تمام كده؟ طيب عندك لو جران بير الجد، لي جران بارون الاجداد. طيب عندك بقى لا طونت تنفع العمه والخاله و لو كوزان، قول معايا، كوزان، كوزان اللي هو ابن العم، لا كوزين بنت العم، لا كوزين بنت العم. طيب طبعا عندك في كلمات كتيره خالص، مثلا زي البو بير اللي هو الحما، لا بيل مير الحما. بس دي حاجات مش في البروجرام، مش في المنهج، مش هنستخدم حاجه بره المنهج دلوقتي، خلينا في الفوكاب بتاعتنا. خلاص تمام. طيب كمل بقى معايا. العائله فيها افراد كتير جدا برضو، بس بقى في لفظين يهمني جدا جدا جدا. ايه هما؟ كلمه باترنيل. باترنيل دي صفه معناها ابوي، يعني قريب من ناحيه الاب. تتأنس باترنيل يحط لها ال يعني ايه برضه؟ لما اقول مونونكل عمي او خالي، لكن لما اقول ايه مونونكل باترنيل معناها ايه؟ معناها الراجل ده عمي. برضه معناها ايه؟ خد بالي في الموقف، لو فغير دي مون بير، اخو والدي. طب لما اقول ما طونت باترنيل، لاحظ باترنيل مؤنثه، هنا كده عمتي، تبقى دي مين ديت؟ ها طبعا لا سور، اخت دي مون بير ابي. تمام؟ ايه ديت؟ معناها خالي. يبقى دوت مين ده؟ لو فغير دو ما مير، اخو والدتي. طب لما اقول ما طونت ماترنيل، ولاحظ ان ماترنيل مؤنثه اهي، دي مين دي؟ لا سور، اخت دو ما مير والدتي. يبقى تخلي بالك لما نقول ما مير ماترنيل يبقى اخت والدتي من ناحيه الام. طيب ده لا فامي العيله. حاجه اخيره في الوحده دي اسمها لا تاي القامه.
وهتاخدها في سنة تانية بعد كده معناها لا طي مقاس الملابس. لا طي القامة مصطلح بسيط جدا في كتاب المدرسة. لما أقول أنا متوسط القامة هقولها إزاي؟ جو سوي، يسيب لي نقط، طي موين، يقول لي اختار افيك و ا و بار و دو، اقول له هي دو. جو سوي دو طاي موين، انا متوسط القامه. صفات كتيره وحاجات كويسه، واتمنى نكون وفقنا معاك في الوحده ديت. ميرسي، شكرا، ا توت والى اللقاء.